لامبادوزا. جينا للباريس هنا باش نحسنوا وضعيتنا اكثر منه، ما عندنا حتى غايه. لا نمارسوا في السياسه، لا نمارسوا في، لا عرفت، هاربين من بلادنا الامور سياسية ولا الامور اخرى. احنا لهنا ناس دبلوماتها بشهايدها بخدمها في تونس. انا نخدم في السياحه، ما عادش ما فما سياحة السنه، العام الجاي سياحة ما فماش. انا واحد من الناس خممت، قلت نقص charge على بلادي وريسكيت بعمري باش نجي لهنا نتحسن وضعيتي، نلقى روحي ناس تمارس بيا في السياسه، document ات، تصاور، وثائق، ما نعرفش شنيا. احنا لهنا جينا اكثر منه نلوجوا لمصلحتنا، اكثر منا باش نمارسوا السياسة ولا باش نبيعوا document ات كما يقولوا ويقولوا. معناها ناس جاي لبوتزاريس، فما ناس قال لك انا عمري ما دخلت لها بوتزاريس وخوي فما document ات جيبوهم لي نعطيكم فلوس. يقولوا انا راني هنا جاي باش نحسن وضعيتي، جاي كان دبر لي خدمة يرحم والدي. كان باش نجي انا نبيع لك document ات ونخرج لك document ات، عليه اللي يقول لك انا محامي واللي يقول لك انا من حزب ترى. حاسين الاحزاب الكل ريناها هنا و les associations كل ريناهم. يجي فما واحد عمل قال لك انا association باش نعاونكم باش ترى شنيا، عمل compte courant باسمنا نحن، عمل باكو باهي، قضينا قضية بحكاية 1000 اورو. هذاك نهار وهذا نهار ما عاود شفناه. فما ذا الحاج هذا كيف كيف جاب لنا قضية واحد جاب كرهبة باش يهز document ات، قلنا له ليه، هز الجواز نتاعو ترى شنو. فما جماعة واحد اخرين زاد كيف كيف قال لك احنا محامين وباش نرفعوا قضية باسمكم انتوما باش نعملوا لكم نحصلوا لكم الوضعية نتاعكم كما قبلتكم ايطاليا وعطتكم ال permesso، باش نحاولوا زاد مع فرنسا كيف كيف باش نحوصل لكم، معناها نحسنوا الوضعية نتاعكم ونريقلوا لكم اموركم. عمل كيف كيف قال لنا يلزم واحد عمل زاد compte هكايا باسمنا نحن، لمت العباد الفلوس. هذاك نهار وهذا نهار، معناها عباد هنا قاعدة تستغل فينا اكثر من اللي قاعدة تعاون فينا. enfin جا وقت اللي سي ما عادش. انا واحد من الناس خلقت كل يوم يجيك صباح عشية ليل يجيك يدق باللي راك les documents راني intéressé بهم وعندكم بهم حتى مصلحه، وانا متبع الدولة وانا نلوج مصلحة الدولة. اخوي قلنا له تعرفش كيفاش خلينا نطلبوا نحن تونس هذا مجلس حماية الثورة وهذه اللجنة تاع تقصي الحقائق. يا خويا كان هما بالرسمي انتم تابعينهم وباش يعطيوكم، معناها باش تحفظوا انتم الاوراق هذاما، علاش لا؟ مشى جاب ورقة قال هذه من القنصليه وهايكم صحة ومتر شنيا اللي انا معناها اموري واضحة وتحبوا تصوروها فيديو. قلنا له vas-y، هاكا احنا قاعدين صورناها معنا في فيديوهات. وهز الاوراق هزهم هو اليوم 6 متاع الصباح تم تم العمل، ما خلاو حتى حد كلها. ثم نازل توا بيتا في اللي في الحبس واللي في ال centre واللي مازال في ال garde à vue الله اعلم عليه وين، واللي كل واحد طيشوه فين، واللي في الطيارة سي لقى روحه في ايطاليا هزوه لايطاليا. هاك تشوف ال situation تاعنا، اللي راقد في جنينة واللي راقد في خربه واللي راقد في فوسي، كل واحد شنو امور. وهي راهي كلها لا اكثر هنا العباد راهي جاية تلوج في خدمة، رانا نلوجوا في خدمة ما لقيناش خدمه، رانا مش مستعدين باش نمارس السياسه. ما مارستش في تونس السياسه، انا باش نمارسها لهنا c'est pas la peine. انا لهنا اكثر منه رانا نلوجوا باش نحسنوا الوضعية نتاعنا. كان باش تمارسوا بينا السياسة وكان باش تستغلونا الاغراض شخصية باش تربحوا فلوس وباش تمارسوا ضغط على الدولة بصفة انتم معناها احزاب نتاع معارضة ولا احزاب نتاع ما نعرفش شنو، احنا رانا لهنا ماناش للاغراض هذه، نحن رانا جايين باش نحسنوا وضعيتنا، pas plus. وبارك الله فيكم.